البنات واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وهاد la vidéo تلقاكم كامل بخير. صحة فطوركم حبيباتي. مرحبا بكم كاملين. اليوم جيت نشارك معكم فيديو خفوف، في فيديو خفيف ظريف. ياك وعدتكم من قبل باللي رمضان هذا راني رايحة نكون active معاكم، راح نحاول كل يوم نطلع لكم فيديو وكل يوم نشارك معاكم روتين. هنا حبيباتي راني رايحة نشارك معاكم مقتطفات كنت يعني درتهم البارح في الليل مور الفطور، باه تشوفوا ديك التحرحيره يا اختي مور الفطور. واش كاين؟ كاين الماعن عرام. على بالكم على قد ما نقيو هذوك الماعن قبل الفطور ونحيو هذيك التحرحيره mais هكاك وتعاود ترجع في دقيقة. ما فهمتش اذا غير حنا كيما هاك ولا même نتوما. شوفوا كي كنت في دارنا تاني كيما هك، نحي هذيك التحرحيره كامل قبل الفطور ومن بعد مور الفطور نلقاها. واش نقول لكم، ماشي مور الفطور، قبل الاذان بدقائق الفريجيدار مفتوح، الماعن يسراماو، القهوة لكن درناها الطيب نلقاوها فايضه فوق هذيك الكوشة. المهم واحد الكارثة. هذه هي البنه تاع رمضان وهذه هي الريحة تاع رمضان، وتلقاونا نجاراو ومن داك نضاربوا على الماعن. اذا انا طيبت الفطور الماعن ما راهمش ليا، اذا الماعن ليا غدوه من داك الفطور ماشي تاعي، هكا ولا ماشي هكا. هنايا كيما راكم تشوفوا هذا مور ما كملنا الفطور راني نشارك معاكم. تشوفوا هذا طاجين حلو راه قاعد كيما راه ما توشيناهش خلاه. يعني هكا درك واش ندير؟ نديه طول نديرو في هذيك la boîte ونخبيه في الفريجيدير. ياك هذا طاجين حلو يقعد 30 يوم داخل خارج من الفريجيدير. يقعد 30 يوم وهو هكا aller-retour، كل يوم يدخل ويعاود يخرج. وهنايا هذه السلاطه اللي كنت شاركتها معاكم البارح، même هي قاعدة كيما راهي. على بالكم بلي حتى شوية هكاك 3 وين انا تشهيتها نط كليت منها، عاود دخلتها في ال frigidaire même هي. وانا عندي قاعدة راني ماشية بها يعني في حياتي اليومية بلا رمضان، الحاجة اللي تقعد اليوم نعاود ناكلها غدوه، واذا قعدت غدوه نعاود ناكلها مور غدوه. تقعد شهر والله غير نجيب شهر وانا ناكل فيها normal يا اختي بلا ما نرميها. المهم هذيك الحاجة تنتكل. هنا راني رايحة بشوية عاود خبيت هذيك الماكلة اللي فضالت الماعن راني ندي فيهم ال potager. المهم راني رايحة معاها غير بالعقل هكا باه ما تخلطش عليا. شوفوا كي نشوفوا الماعن والطابله هذيك نقولوا بلي الماعن راهم جبل، mais من بعد كي ننظموا نحيو هذيك الماكلة وننظموا هكا بشوية بشوية نلقاو بلي راهم غير شوية تاع الماعن. انا راني نوري لكم ذقنا غير منها شوية، قلت لكم جات بنينه من النهار الاول. لا غالب يا اختي الواحد ما يقدر ياكل والو والو والو. هذاك اول يوم نكونوا عيانين تعبانين، ومع كيما نقولوا الواحد ما والفش بالماكله، نروحوا معاها غير بالعقل يومين 3 ايام باه نبداو ناكلو. بعد ما كملت نحيت كامل هذوك الماعن فوت هنايا على هذيك la table يا اختي باه غدوه من داك نلقاها نقيقيه. وعلى بالكم دركا كي راني ندير في المونتاج مع la grippe ومعاني في راهو مغلوق وما نقدرش نهضر والله يا اختي غير كارثة. غير ما كان لاش تضحكوا على la voix ديالي، نبرا ونعاود نهضر normal غير ما كان له. هنا شوفوا هذه خليتها كيما هك كيما راهي عاود غلفتها، كنت حابة نديرها بهذاك ورق شفاف mais ما كانش عندي. المهم نغلفها مليح مليح ونخبيها بالشي اللي كاين. هذاك طاجين حلو دركا نديرو في la boîte ونغلق عليه مليح ونعاود نخبيه. وشحال نفرح كي تقعد لي هكا الماكلة تاع يومين. ما نكذبش عليك يا حبيبتي، انا النهار اللي يكون عندي فيه الفطور تاع من قبل بنهار كي تفضل لي الماكلة غدوه من داك هذاك النهار نفوت على الدار كاملة. اذا عندي حوايج نطويهم، اذا عندي شغل نديرو في الدار. المهم نحي الشغل اللي يكون كاين عندي في الدار هكا بها كيما نقولوها ما نقعدش قاعدة والشغل ما يتراكمش عليا. ونخفف يعني النهار اللي نطيب فيه ما نديرش فيه حاجات واحد اخرين. وفت هنايا نوجد la table تاع لاتاي. هنا راني نشوف وجاب لي راجلي. على بالكم بلي النهار الاول فطرنا تقريبا كي نقولوا كي اذنت العشاء هكاك، لانه راجلي كان خدام بعيد وملحقش للدار حتى. حتى كي اذنت العيشه. même انا والله ما جبت خبر بالمغرب اذن ولا ما اذنش. كي يكون هو ما كانش في الدار هذاك الفطور ما يحلاليش. même هذيك النفحه تاع نطلع المغرب اذا راهو ياذن وشحال فضلو تروح لي. mais كي يكون هو في الدار نفرح، نكون فرحانة، نكون ناشطة. ان شاء الله ربي يحفظه لي وربي يخليه ليا والبنت ان شاء الله يا ربي. والضحك اللي ضحكتو هنايا كي فتحت ولقيت هاد ال carrelage هذه اللي راكم تشوفوا فيها، تشوكيت. قلت له علاه جايب لنا هذه كيما هكا، راهي كبيرة هذه تجيبها نهار نعودوا عندنا 3 ولاد ولا 4 تماك ياكلوها. دركا هذه منا وانت تاكل فيها حتى يكمل رمضان، كل يوم تذوق منها. وانتم حبيباتي قولوا لي واش طيبتوا اليوم الاول ولا اليوم الثاني، كتبوا لي كامل في les commentaires. على بالكم بلي انا تعاليق تاعكم نقراهم واحد بواحد، وكي نقدر نريبوندي هاني نريبوندي عليكم، كي ما نقدرش لا غالب. وشوفوا لي هنايا بعد ما كملت يا اختي واش نقول لك، واحد الفرحة شي مور ما نكملوا الماعن ونحيو هذيك التحرحيره، ايه الفرحة تاعنا تكون كبيرة. راكم تشوفوا في هذيك البطاطا كامل راني دايرتهم في الارض، مانيش حابة نخرجهم من البالكون، درتهم لداخل. شوفوا بعد ما كملت فت على كامل الدار، درت قطرة تاع l'eau de javel فوت على كامل الدار. وبعدها حبيت نفوت هنايا نوجد لاتاي، la table راهي واجدة، نوجد برك. كنا راقده من لا غالب بنتي ما ترقدش، بنتي ترقد دقيقة وتعاود تنوض، ما قدرتش لا غالب، راهي تثبت في الوجود تاعها في كل فيديو تكون حاضره. غدوه من داك يا حبيباتي على بالكم بلي الفطور راهو واجد، فت دخلت الحوايج تاعنا في la machine، فت على كامل هذيك الدار، ما درت لكمش فيديو، ان شاء الله الخطرة الجاية نشارك معاكم. وبعدها فت هنايا نكمل ندير غير حاجات خفاف. حبيت نقلي شوية تاع بوراك، فضل لي الحشو من البارح وفضلوا لي 4 حبات تاع ديول، كنت بديت بهم هما الاولين، عمرتهم ودرتهم في la boîte ودخلتهم للفريجيدير حتى كي يقرب يأذن المغرب ب10 دقائق نديرهم يتقلاو. وجدت البطاطا قطعتها، راني ناوية ندير بطاطا مقلية. وهنا راني نطيب في الكسرة كما راكم تشوفوا. اليوم انا اللي تشهيتها حبيت ناكلها مع الشوربة، واش نقول لكم تاعي تجي كيما الكاطو. شوفوها لي برك كيف راهي حميمره وما شاء الله عليها، تاعي تجي هايلة، mais ما تجيش كيما تاع ماما. تاع ماما بنه وحدها، ما كانش لي ذاقها وما قالهاش بلي راهي بنينه. على قد ما حاولت انه نتعلم نديرها كيما هي mais ما قدرتش. شوفوا من 8 دقائق حتى الاخر la vidéo وانا نهضر، وراني دايرة في بالي بلي راني نكمل ندير في ال montage. mais واش نقول لكم، تشوكيت كي جيت نكمل la vidéo لقيت روحي راني نهضر هكاك، راني نهضر وحدي. كي تكون إيلين معايا ديما الانتباه تاعي يكون غير معاها هي. راني ندير في المونتاج تاع la vidéo و même temps عينيا راهم معاها، نخاف كاش ما دير لي في فمها. على بالكم بلي دركا في المرحلة هذه اللي راهي فيها الحاجة اللي تلقاها ديرها لي في فمها، على بيها كيما هك. فت هنايا نوجد la table كيما راكم تشوفوا، بديت بطاجين الحلو. المهم راني نوجد الحاجات هادو اللي نقدر نديرهم من قبل وينتكلوا باردين، نديرهم هما الاولين، وهذيك الشوربة والبوراك مع les frites نخليهم هما الاخرين. وهنا كيما راكم تشوفوا عاودت رجعت نطلع لي هذيك الشوربة، حبيتها تعبي الغليه مليح، تعبي لي هذيك الغليه دقيقتين ونعاود نطفي عليها. وهنا جبت البوراك، هذا البوراك كيما قلت لكم الحشوه كانت فضلت لي من البارح، وكي نوضت مقبل حبيت نعمر الحبيبات ونديرهم في الفريجيدير كي يقرب يأذن المغرب وين نقليهم. وبجيه les légumes تاع إيلينا راهم يطيبوا. Même هي بنتي كي يأذن المغرب تفطر. شوفوا من نهار جات للدنيا وهي اذا قعدت في هذيك الطابله باه نتعشى تبدا تبكي وتحلالها ترضع، يا لو كان عندها 10 دقائق ملي رضعت يا اختي. المهم تكون حاضره ونكون معاها انا حتى تبرد لي الماكلة تاعي باه ناكل، ديما كيما هك. المهم ربي يحفظها لي وربي يعيشها لي ان شاء الله، وربي يحفظ لكم كامل وليداتكم. واللي راهي متمنيه لدركا الدريه نقول لك حبيبتي ربي يعمر لك حجرك. دعيو يا البنات، كل وحده في قلبها حاجة دعيو، راهو ربي حنين كريم. كثروا من الدعاء، والله كما يقولوا الدعاء يغير الاقدار. كثروا من الدعاء، ربي ما فيه غير الخير، ربي حنين كريم يا البنات. كل وحده في قلبها حاجة ان شاء الله ربي يلحقها ليها. هنا بعد ما تقلاو لي هذوك les frites، درت الحبيبات تاع البوراك، الشوربة طفيت عليها، جبت هنايا حبيبات تاع تمر، شوية تاع الحشيش قطعته، هذاك شوية تاع ليم. المهم راني نوجد وراني نحط في الشي اللي كاين، الحمد لله يا ربي. انا راني ماشية كيما قلت لكم بهذيك القاعدة تاع لا للتبذير، واش كاين في الدار ينتكل. يا لو كان تقعد قطرة تاع شوربة ما نعاودش نطيب حتى نكملوها، وبربي ان شاء الله نكمل كيما هك باه ولادي يترباو لي على القناعة، واش كاين في الدار ياكلوه. ماشي الحاجة كاينه والماكله كاينه والشربه كاينه وانا نروح نرميها ونعاود نطيب شربه واحدة اخرى. هذه لا، هذه مانيش حابة ولادي يترباو لي كيما هك. كنت خدمت ثاني هنايا jus تاع التشينه، كانت عندي يعني كمية ما شاء الله عليها، درت منها شوية ولي فضالو نديرهم غدوه اذا كملنا. هذا هو خفيف، على بالكم باللي لي نخدموه في الدار يجي خفيف وبنين خير من اللي يتباع برا، وما كاش كيما حاجة طبيعية. هنا بعد ما حطيت هذاك البوراك وجدت الشوربة راهي وجده تقريبا، علاه تقريبا كل شيء راهو واجد، ما فضال والو، فضال غير يأذن المغرب ونفطروا. وكان هذا هو الفطور تاعنا. حبيت نوري لكم برك هذيك الشوربة تشوفوها عن قرب. شوفوا رانا الله يبارك في كل ولاية والشوربه تاعهم كيفاه يديروها، وكل ولاية والاكل تاعهم وطياب تاعهم والعادات والتقاليد تاعهم. احنايا الشوربة تاعنا تاع الشرق ما نديروش فيها الخضرة، يعني نديروها غير كيما شفتوا معايا في la vidéo اللي ما قبل. وان شاء الله راني رايحة نجرب الشوربة اللي يديروها هنايا في Alger، ولا غير راني حابة نجربها ونمدلكم رايي فيها. وكان هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم. بعد ما كملنا الفطور الحمد لله يا ربي. اليوم الشوربة هذيك رانا كملناها، فضلت غير شوية برك يجي هكاك واحد ال bol تاع شوربة، ومن بعد راح نكمل نقضي عليه انا جهة الوحدة، ولا نكمل ناكلو ما نخليهش غدوه نطيب شربه واحدة اخرى جديدة. وهذه هي الطاولة تاعنا، الحمد لله يا ربي. ربي ان شاء الله يحفظ لنا هذه النعمة. هنايا وجدت كيما راكم تشوفوا هذوك les tartelettes، درت هنايا هذا flan، هذا yaourt caramel، قلت لكم flan راهو flan caramel كما راكم تشوفوا. وكان هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون نال اعجابكم. شاركت برك معاكم هكا مقتطفات خفاف باه تعيشوا معايا الاجواء الرمضانية في داري. مبقى لي غير نقول لكم حبيباتي تهلاو لي في رواحكم، بقاو على خير.